بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أول حاجة غادي نبدا فواحد السلسلة جديدة ديال الإلكترونيك. نتمنىو إن شاء الله ديجا درنا لي بارتي ديال لي شيما إلكتريك ديال لي ديماراج ديال الموتور. دابا غادي نبداو فهاد الحصة غادي نديرو واحد السلسلة نبداو فيها ديال الإلكترونيك بصفة عامة، غادي نشوفو فيها كيفاش لي لوا كاملين، لوا دي كيرشوف كاملين نشوفوهم بصفة عامة. كل بارتي نخصو ليها واحد البارتي ديالها ونشرحو فيها داكشي اللي خاصو يتشرح. يمكن لكم ان شاء الله تتبعوا معنا بفيديو وغادي نشرحوه مزيان، واللي ما فهمش شي حاجه يمكن يحطوا لنا على الخاص. بلا ما نطولوا عليكم نجبدوا واحد الكور وغادي نشرحوه بشويه بشويه، نتمنى ان شاء الله تفهموا معنا. اول حاجه عطوا واحد الشابيتر واحد لي سيركوي الكتريك. دائما الكترونيك كيبدا مبني على الكتريك. عندنا واحد الكورو الكتريك وعندنا ديفينيسيون ديال الكورو الكتريك. ديجا كنسمعوا من صغرنا حنا كنسمعوا الكتريك كنسمعوا الكتريك، ولكن شنو هو هاد الكتريك؟ هاد الكورو الكتريك شنو هو بصفه عامه؟ شنو التعريف ديالو؟ شحال من واحد دابا كتلقى عنده لي ديبلومات عنده كلشي، ولكن ما عارف شنو هو الفرق ما بين كورو الكتريك وما بين لاتونسيون. نتمنى ان شاء الله تفهموهم مزيان، غادي نشرحهم شويه بشويه. عندنا définition. Un courant électrique est le déplacement d'un ensemble de porteurs de charge électrique. هو واحد déplacement كيديبلاص واحد لونسومبل ديال لي زيليكترون في واحد كوندكتور معين. هذا هو كورون الكتريك. اما كيكون دان لون ميطون كوندكتور، اما الكويفر ولا الومنيوم ولا في الحديد ولا بصفه عامه اكسيتيرا. لو بورتور دون شارج سون دي زيليكترون ليبر كيمشيو ليبر. عندنا واحد شارج الكتريك لو الالكترون عندنا كتسمى بكيو. عندنا واحد الشارج ديال الكتريك كيو كتساوي ناقص او كتساوي ناقص 1.6 في 10 أس ناقص 19. عندنا الوحدة ديالها هو كولون. عندنا واحد الشارج الكتريك هو كيو، ديما كنرسمولو بكيو، كيساوي ناقص او الكترون كيساوي هذا ناقص 1.6 في 10 أس ناقص 19. عقلو عليه مزيان. عندنا عاوتاني لو سونس دو كورو الكتريك. فين كيمشي لو سونس دو كورو الكتريك؟ عندنا ديفينيسيون ديال لو سونس. Le sens conventionnel de courant électrique est le sens de mouvement d'un porteur de charge positive. Le sens conventionnel de courant est donc le sens inverse du mouvement des électrons. إلا كانوا لي زيليكترون كيمشيو في واحد الاتجاه، لو سونس ديال الكورون إلكتريك كيمشي في الاتجاه ديال المعاكس ديالو. هادشي علاش داير هنا كيو ديما صغيرة من زيرو، دايما كتلقى صغيرة من زيرو. ياك ناقص كيو كتساوي ناقص او، دايما العدد سالب كتساوي ناقص 1.6 في 10 أس ناقص 19، دايما صغيرة من زيرو. ندوز واحد البارتي ان شاء الله. هما حطينا واحد الشيمانه كيبينو لنا كلشي. عندنا بيل الكتريك، هنا واحد مونطاج هنايا. عندنا السونس ديال كونفرسيونيل كيجوز من هنا بالعكس. عندنا لا لومب هنا لو سونس كونفرسيونيل غاديين بالعكس، حتى الالكترون غادي بالعكس ولو سونس غادي بالعكس. هو هذا لي زيليكترون هما كيديبلاصاو في واحد الكوندكتور، ولو سونس ديال كونفرسيون غادي بالعكس لو سونس الكتريك. عندنا لانتونسيتي دو كورون الكتريك. هنا واحد ديفينيسيون. لانتونسيتي دو كورون الكتريك اي، ديما كنرمزو لها ب اي. اي لا كونتيتي d'électricité transportée par une unité de temps. عندنا واحد العلاقة
هي اللي كتشرح لنا هاد الجمله ديفينيسيون ديال لا طونسيتي دو كورو الكتريك. دايما عندنا ديجا كنعرفوا واحد العلاقه ديال كي كتساوي اي فوا تي، الشارج ديال الالكترون كيساوي اي هي الكتريسيتي فوا تي هي لو طون، هي هادي. خرجنا اي كتساوي كيو على تي ودرنا دي دو كيو على دي دو تي. اي بامبيراج، دايما عندنا الوحده الاونيتي ديالها هي امبير. كيو هي بكولون، اونيتي ديالها بكولون. تي اونيتي ديالها بالسكوند. ماشي الا قالولك حسبنا هاد لانتونسيتي دو كور الكتريك هادي غترجع بكولون، الا كانت هادي بالسكوند ربما تكون بمينوت ولا بالساعه، ولا خصك دائما تحولها للسكوند. دي دو كيو هي لا كونتيتي d'électricité qui traverse à la section، واحد لا كونتيتي ديال لي زيليكتريسيتي اللي كيدوزو في واحد لا سيكسيون معين دو كوندكتور بوندون لا دوغي دو تي، كيدوزو في واحد الوقت معين. عندنا واحد العاده ديال لي زيليكتريسيتي كيدوزو في واحد الكوندكتور في واحد الوقت معين، هي دي دو كو هادي دوزوها ماشي مشكل. Le courant électrique est symbolisé par un flèche. عندنا واحد في التروا هنايا عندنا واحد المونتاج سوا لو مونتاج سويفون. هنا البلوس دايما عندنا واحد جينيراتور، حنا غندخلو غنشوفو لي سامبول ديالهم كيفاش كاينين. عندنا واحد جينيراتور ديما البلوس الكبير هي البلوس والصغيره هي الموال، ودايما كيديرو الكورون كيخرج لك من بلوس وكيدور كيدوز على لامب وكيدخل الموال، الموال عاوتاني كيدخل البوس وهو غادي هو داير. عندنا اي كتساوي واحد امبير. سونس كونفونسيون ديال الالكتريسيتي هو هادو، كاين لي زيليكترون كيكونوا بالعكس كيكونوا دايرين هاكا، السونس ديال الالكتريسيتي غادي. عندنا لو كورون اي بوزيتيف كون اون اورينتي لا فليش دو كورو دون لا سونس كونفونسيونيل، هادشي اللي شرحنا عاد دابا. عندنا عاوتاني سونس كونفونسيونيل الا كان اي كيساوي ناقص واحد، الا كان اي كيساوي موان. لو سين دو كورو change quand on inverse l'orientation sens conventionnel. الا كان اي سالب راه كتشونجا لو سونس ديال كونفونسيونيل. دابا ندوزو كيفاش كنعبرو امبيراج. الا بغينا نعبروش عندنا امبيراج كيفاش كنحطو مولتيميتر، حيت كاين الفرق باش باغي تعبر امبيراج ولا بغيت تعبر لا طونسيون. الا بغيت تعبر امبير كيفاش كتحطها، بغيت تعبر طونسيون كيفاش كتحطها. pour mesurer l'intensité d'un courant électrique on utilise un ampèremètre. il doit être branché en série، دايما كتبرونشا اون سيري. الا بغينا نعبرو امبيرمتر كنبرونشيوه اون سيري، بغينا نعبرو فولت كنبرونشيوها اون باراليل. غندوزو ملي غنوصلو للفولتاج غادي نشوفو كيفاش كتسحب كيفاش كتبرونشا هاد امبيرمتر. اون سيري هي كيكون عندنا الكابل، الكابل خاصو يدوز في وسط منا، يدوز في وسط هادي كتبرونش اون سيري معاه. ما يمكنلهاش تكون في الجهه عندنا واحد الشيما هادي، ما يمكنلهاش تكون هادي، خاصها تكون اون سيري. هاد لا لامب ميمكنش تكون مع اون باراليل. L'ampèremètre se comporte comme un fil, il ne faut pas le brancher en parallèle. خاصها تكون باراليل. معطاونا واحد المونتاج هنايا كيفاش خاصها تكون اون باراليل. هنايا كيكون واحد لومب انا بوزيتيف انا نيجاتيف، هما النقط الحمر هما اللي كيعملوكم على لي زيليكترون والديبلاسمون ديال لي زيليكترون في واحد لو كونديكتور. نتمنى ان شاء الله تفهموا هادي. نوقفوا في هاد البارتي هادي، والحلقه الجايه ان شاء الله غادي نكملوا. نتمنوا تتبعوا معنا بشويه بشويه. اللي ما فهمش شي حاجه يمكن يحطونا في الكومنتير ولا على الخاص. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.
انتظرونا في الحلقة المقبلة إن شاء الله. الله المعين.